1. انقطاع التنفس أثناء النوم أو انسداد المسالك الهوائية. 2. انحراف الحاجز الأنفي، تضخم الأنسجة داخل الأنف أو وجود الزوائد الأنفية. 3. قلة النوم تعتبر من الأسباب التي تؤدي إلى الشخير أثناء النوم. 4. السمنة وتراكم الدهون بالجسم تؤدي إلى حدوث ظاهرة الشخير. 5. وجود مشكلات صحية بالأنف أو الحلق أو الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا. قد يتسبب النوم على الظهر في الشخير أثناء النوم. تعتبر ممارسة الرياضة من الطرق المهمة التي تساعد على التوقف عن الشخير أثناء النوم. يجب إنقاص الوزن مما يقلل من الأنسجة الدهنية التي توجد في الجزء الخلفي من الحلق. الحرص على الإقلاع عن التدخين نهائياً. يوجد أنواع من الشرائط التي تلصق على الأنف عند النوم ما تساعد على التخلص من الشخير. الانتظام في النوم بشكل جيد خلال فترة الليل، لأن قلة النوم تتسبب في حدوث شخير عند الإصابة بمشاكل هيكلية بالأنف كالانحراف